تحديثة جديدة بالببجي اليوم نزلت، تقدروا من خلالها تستبدلوا العملات الفائقة والمنزلية. 53 عملة بتستبدلوها ب10 عملات فائقة، أو إذا بدكن 5 لل200 المنزلية. فيكن تستبدلوا للكريستاليات أو للورق الجدران أو الحيط. كمان في سكنات كمان دائمية، شعبية طيارة. هذا هو اللي بيعطيكم 3 ورقات منه، وحسب ما نحن بنعرف 1200 حقه، يعني 36 ازدهار بيعطيكم 3 منه. لتجمعوا انتو هول العملات بدكم تعملوا تسجيل دخول، يعني تفوتوا على حسابكم، وكمان تزوروا الأرض عندكم، يعني المنزل عندكم، و بتضربوا انتو هول الرصاصتين. okay، اذا خسرتوا بيعطوكم عملة هيدا اللي حكينا عنها، او اذا ربحتوا كسبتوا بتاخدوا مثلا حسب كم نقطة انتو معكم على الشمال مثل ما شايفين، وفيكم ساعتها تستبدلون بالكريستاليات يلي بتشوفونها على الشمال. طيب أنا سجلت تسجيل دخول على حسابي وفتت مرة على المنزل، فأعطوني 2 رصاصتين. فبنجرب أول مرة ليكو شو بيطلع لي. أول شي مثل ما شايفين أعطوني عملة وحدة، أنا خسرت. تمام، وهلا بنضرب التاني وحدة. هادي تاني وحدة كمان خسرت وعملة وحدة، فعندي هلا عملتين، وفيكن تستبدلون مثل ما حكينا بال shop هونيك لسكنات ولعملات منزلية أو عملات الفائقة. إذا بدكم تستخدموا الويسيات لتجمعوا العملات، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا، والسلام.